بعض الناس يقولوا جمعية العلماء لعبت دور كبير في هذه الثورة. يعني هذه الانسان يقول الحقيقة. على كل، الاحزاب اللي وجدت في الجزائر كل خدمت. الوعي نتاع الجزائر ما جاش الا من حركة واحده، ولكن باش يقولوا جماعة نتاع العلماء، هذا ماشي باش ننتقد فيهم، ولكن ما كانش. كان واحد الاخ قال لي نتصل معاهم ربما يعاونوكم ماديا، سي حسين بالميلي، ومشى شاف سي العربي تبسي. سي العربي تبسي قال له هاد الناس يحكي عليهم موجودين حقيقه. ما كانش شمم باللي كاينين الناس تفتش عليهم فرنسا وقادرين يعني غدوه يديروا اعمال يعني عسكرية. هذا السيد زاد ولا السي العربي تبسي من بعد اول نوفمبر وقال له انا راني مستعد نمشي حتى للجبل، ولكن كان جماعة راهم يتصلوا مع سوستال، ماذا بينا نبعدوا رواحهم منهم. حاجة اخرى، وهو الجماعة المصريين في القاهرة 15 يوم قبل الاعمال شافوا السي الابراهيمي والشيخ الورتيلاني وحطوا لهم السؤال، لان المصريين كان علمهم بالله باللي راه اعمال تتوجد في الجزائر. قالوا لهم يا هل ترى راه اليوم اعمال في تونس وفي المغرب، يا هل ترى ما تشوفوش انتم باللي راه وقت باش الجزائر يبداو يعملوا؟ قال لهم الشيخ الابراهيمي هذا الشعب احنا اللي رانا نربوا فيه ومازال بعيد من هذا الفكر. هذا يعني توضيح في مثلا تاع نقط، ما عنديش قصد باش ننتقد في انسان اخر، ولكن كاين دور وكاين حقيقة لازم نقولها، وهذه راه على عاتقنا كل، وهي الحقيقة قبل كل شيء.